من أكبر جوامع تركيا كلها، ومن الطرف الآسيوي راح ناخذكم اليوم بجولة إلى جامع تشاملجا الكبير. خليكم متابعين وياي. تم افتتاح هذا الجامع سنة 2019، وهو استثمار من قبل الحكومة التركية. ويقع هذا الجامع على أعلى تلة من التلال السبعة الموجودة بإسطنبول، وصايرة بمنطقة اسكندر. ومن هاي التلة تشوفون منظر ساحر لمدينة إسطنبول. المنظر جدا جميل سواء كان بالليل أو بالنهار. هسه حنشوفكم هذا المنظر شلون صاير. خلينا بس نتقدم أكثر. هذا عندنا مضيق البسفور، وهو المنطقة طبعا مثل ما قلت لكم تابع الاسكندر. صحيح المنطقة شوية بعيدة، بس هي كلها تابعة إلى نفس البلدية، وهي بلدية اسكندر. بدأ التصميم المعماري سنة 2000، وكان بقيادة معماريتين، بهار مزراق وحورية جول. والطراز المعماري مستوحى من العمارة العثمانية، وبالتحديد من أعمال المعماري الشهير سنان. وإذا نريد نوصف التصميم الخارجي لهذا الجامع، فهو عبارة عن صندوق ضخم مربوط بباحة كبيرة ومستند على أعمدة، وبأعلى الصندوق موجودة قبة ضخمة بالمركز تقف على أنصاف قبب. هذا الطراز من التصميم مستوحى من أعمال المعمار سنان، لأن المعمار سنان كان يستخدم أنصاف القبب لتوزيع حمل القبة الرئيسية ذاك الوقت. لكن هذا الجامع بناء حديث ويستخدمون به الكونكريت المسلح، لذلك فإن أنصاف القبب اللي تشوفوها لا تتعدى كونها شكل جمالي. يحتوي الجامع على 6 مآذن، ويشبه بهذا جامع السلطان أحمد اللي يحتوي أيضا على 6 مآذن. وممكن رؤية جامع تشاملجا الكبير من مناطق بعيدة بإسطنبول الأوروبية. ولأنه الجامع تم تصميمه من قبل معماريات، فتلاحظون اهتمام بالتفاصيل بالعادة يغفل عنها الرجال. فمثلا وضعوا مصلى النساء بمكان مركزي، يعني مو بغرفة جانبية خلف الجامع أو تكون معزولة. وبحسب قول المعماريتين أرادوا تغيير الفكرة الشائعة عن كون أنه الرجال يروحون للجامع أكثر من النساء، حتى أنه المعماريات فكروا بتخصيص مكان للأطفال للعناية بهم، بالإضافة إلى مكان للعب الأطفال، لأن بالعادة ما تكون الأمهات يجون وياهم الأطفال فيحيرون وين يودوهم، مرات يصير أصوات مزعجة داخل الجامع وتكون عالية، ففكروا بهذا الموضوع أيضا. جامع تشاملجا الكبير ممكن يكون واحد من الأماكن اللي ممكن تزوروها ضمن قائمة الأماكن اللي حابين تجون عليها خلال شهر رمضان.
أما التصميم الداخلي لهذا الجامع فيمتاز باتباع أسلوب البساطة إلى حد ما، حيث كان الهدف من المعماريتين هو إعطاء شعور روحاني داخل هذا الجامع باستخدام الضوء واللون والزجاج والزخارف وتصاميم الخط العربي. دخلت الجامع وباستخدام الدرج صعدت إلى أول طابق لمصلى النساء. موجود أيضا مصعد لكبار السن أو للناس اللي ما تقدر تصعد درج. الجامع مكون من 3 طوابق، بالإضافة إلى طابق يصير تحت الأرض وهو مخصص كموقف للسيارات. وهذه هي الإطلالة اللي تشوفوها من أول طابق لمصلى النساء. أماكن صلاة النساء صار عبارة عن صالات متداخلة مع بعضها وتفصل بيناتها ممرات. وهذه صالة أكبر، وسواء كانت الصالة صغيرة أو كبيرة لكن كلها إلها نفس الإطلالة أو تشرف على القاعة الكبيرة اللي هي مخصصة بصلاة الرجال. ورغم هذا حتى بالطابق الأرضي المخصص للرجال موجود أيضا مصلى للنساء. ورح ننتقل إلى أعلى طابق بالجامع وهو الطابق الثاني، ومن هذا الطابق تشوفون إطلالة جدا جميلة للجامع تشرف على الجامع بشكل كامل، وفعلا المعماريات مثل ما صمموا ووفوا بوعدهم. بصراحة يعني من دخلت للجامع وشفت طريقة تصميم الجامع وخصوصا مصلى النساء حسيت بكمية الحب اللي حاطيها المعماريات بتصميم الجامع، وكيف مفكرين بالنساء بحيث ما تحس انه هي اقل شأن او اقل قرب من الله. وهذا الانطباع اللي اني او الشعور اللي حسيت به لما دخلت للجامع. ومن أعلى طابق ومن شبابيك الجامع تشوفون إطلالة جدا جميلة لمضيق البسفور. ورح ننزل إلى القاعة الكبيرة اللي صايرة بالطابق الأرضي حتى نشوف تفاصيل أقرب وأكثر لهذه التحفة المعمارية.
هذه هي المخلوقة الصغيرة، مستمتعة جدا بالجامع. خلصت وقت الصلاة فبقوا الناس والأطفال متواجدين. ليلي حلو الجامع؟ ايه كبير؟ ايه كلش كبير؟ ايه متونسة حلو الجامع؟ حبيتيه يعني؟ ايه حبيتيه؟ قبل شوية خلصت صلاة العصر، صلينا إحنا والأطفال، ومن بعد ما خلصت الناس بدأت تجي السياح من كل مكان من مختلف الجنسيات، مسلمين وغير مسلمين، تشوفوهم موجودين. حتى مكان الصلاة أو الباحة الكبيرة اللي يصلون بها الرجال عادي جدا هنا. الموضوع أنه يفوتون النساء مع الرجال من نفس الباب، حتى تسمعون أصوات الأطفال، جدا مستمتعين. المكان غاية بالروعة، أنصحكم تجون أنتم وعوائلكم، خصوصا للأطفال يعيشون مثل هيك تجربة حلوة بداخل الجامع. Nidhi, what do you think about this Jami? It's beautiful. Is it huge? Yeah. What do you like about it? I like the yeah. I like the colors and I like to play here. الجامع مفتوح 24 ساعة، دائما مفتوح. والجامع خيار جدا مناسب إذا كنتوا تجون تريدون تقضون شهر رمضان بإسطنبول، فممكن تختارون هذا الجامع بيوم من الأيام خلال شهر رمضان، تجون بها ويا العائلة وتقضون وقت كلش حلو. يحتوي هذا الجامع على مكتبة وعلى متحف وعلى معرض للفنون، بالإضافة إلى قاعة للمؤتمرات ومكان مخصص للعناية بالأطفال، وبالإضافة إلى ذلك حديقة خصصوها للناس، ممكن تجي العوائل والأطفال يتونسون ويلعبون ويقضون وقت كلش حلو. هسه احنا رايحين على وحدة من هذه الحدائق. المكتبة والأماكن الملحقة بالجامع بعدها غير مفتوحة بسبب أعمال البناء، لكنهم واصلين بمراحلها الأخيرة. احنا دا نمشي بممر بواحد من الحدائق اللي موجودة بهذا الجامع. استغلوا انه وجود الجامع على تلة، طبعا موجودة اشجار صنوبرية، واصلا هي كلمة شام هي معناتها شجرة الصنوبر، فتشوفون استغلوا الغابات وسووا بيها حدائق للعوائل تقضي بيها اوقات حلوة. تورطت. تورطت، لا لابسه كعب عالي اليوم. طبعا هو انت تنتظرني على مود اوقع وتضحك علي. نريد هكذا. يعني يساعدني راح اوقع. لا مساعدة. اصعدي يا امرأة. حتى توصلون لهذا الجامع تركبون عبارة إذا كنتوا ساكنين بالطرف الأوروبي أو متواجدين هناك، تاخذوها إلى منطقة اسكودار، ومن اسكودار تاخذون تاكسي، لأن هاي هي أفضل طريقة، لأن موجودة باصات بس للأسف ما توصل لأعلى التلة. بالمستقبل يقولون راح يسوون نفق ممكن يوصلكم لهذا الجامع، بس إلى حد الآن هو ما مفتوح. وسعر التاكسي يوصلكم من منطقة اسكودار إلى الجامع تقريبا تطلع $5.
الشيء الملفت بهذا الجامع هو تم إعادة فكرة تقليد أنه الجامع هو ليس مجرد دار للعبادة، لأنه ممكن أنه يكون مكان تلتقي به العوائل، تصير مثل دروس ثقافية، الأطفال موجودة بها حدائق يقدرون يلعبون بها. فيعني الفكرة أنه ما يكون بس مجرد أنه مكان نجي نصلي به ونطلع من عنده. وحتى تشوفون مثلا سابقا أنه دائما يكون الجامع هو مركز أي منطقة، فتشوفون البيوت والأسواق كلها تنبني حوالين الجامع. وكون مدينة اسطنبول منطقة معرضة للزلازل، لهذا تم تصميم هذا الجامع بشكل يكون آمن ضد الزلازل، وممكن لا سمح الله يتحول إلى ملجأ يستوعب أكثر من 100,000 شخص. وصلنا لنهاية جولتنا لليوم، أو بالأحرى زيارتنا لهذا الجامع الحلو. جدا استمتعنا، ونتمنى أنه تكونوا أنتم همين استمتعتوا مثل ما الأطفال همين توتنسوا. مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد